السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يدخل في العديد من الصناعات الطبية والغذائية، له أسامي عديدة جدا في الدول العربية، مثل الكيميكوات، البرتقال الياباني، البرتقال الذهبي. في صناعة الأغذية يدخل في صناعة المربى والعسل. في صناعة الأدوية مثل الصناعة التي تساعد على تعزيز المناعة وخفض الكوليسترول الضار في الجسم. تعرف أكثر عن فوائد الكيميكوات أو البرتقال الياباني، وما هي التحذيرات التي يجب تجنبها. تحتوي الكيميكوات على فيتامين سي بكميات كبيرة، وهي إحدى مضادات الأكسدة القوية التي تساعد على تعزيز المناعة ومقاومة العدوى. تساعد الكيميكوات على خفض مستويات الكوليسترول الضار في الدم، وبالتالي تقليل خطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية. تحتوي الكيميكوات على مضادات أكسدة التي تساعد على حماية الخلايا من التلف الناتج عن الجذور الحرة، وبالتالي الوقاية من الأمراض السرطانية والعديد من الأمراض المزمنة. تساعد الكيميكوات على تحسين عملية الهضم وزيادة امتصاص العناصر الغذائية. تساعد الكيميكوات على تحسين صحة البشرة وحماية الجلد من أشعة الشمس الضارة، وتأخير الشيخوخة المبكرة، وتحسين نضارة البشرة. فوائد عديدة أيضا، مثل تحسين صحة العظام، تحسين صحة العين، الوقاية من الأمراض السرطانية، خفض مستويات السكر من النوع الثاني، وينصح عدم الإفراط فيه بكميات كبيرة. ما هي التحذيرات التي يجب الانتباه إليها عند تناول الكيميكوات أو البرتقال الياباني؟ قد تسبب الكيميكوات بالانتفاخ أو الغازات لدى بعض الأشخاص، لأنه يحتوي على نسبة عالية من الألياف، لذلك يفضل تجنب تناوله بكميات كبيرة، خاصة إذا كنت تتناوله أول مرة. قد تحتوي قشور الكيميكوات على بعض أنواع البكتيريا مثل السالمونيلا، لذلك يفضل غسلها جيدا عند تناولها نية. شكرا لكم على مشاهدة الفيديو. لو عجبك الفيديو دوس لايك، ولا تنسوا الاشتراك في القناة.